السلام عليكم خاوتنا، مرحبا بكم عند من فوريو. كما العادة خاوتنا، هاد الايامات رانا جايبين لكم ان شاء الله غير جديد باسعار جد مناسبة خاوتنا، تنافسية في الاسواق، bien sûr la qualité et la finition et le prix. La chambre تاع اليوم اسمها هوليوود، 4 portes coulissantes pied gazelle، بزاف شابه ما شاء الله خاوتنا. la carcasse ديالها كامل en bois rouge، la finition تاعها bien sûr كيما راكم تشوفوا تلحقكم حتى للدار. l'armoire تاعها خاوتي فيها 2 مترات و60، الارتفاع تاعها 2 مترات 22. كيما راكم تشوفوا هذا ال blanc خاوتي اللي يقول لكم يحول et tout، انا نقول لكم حاجة واحدة خاوتنا، la chambre مدو فيها garantie تاع عام على الصبيغه تاعها. الصبيغه ديالنا خاوتنا spéciale pour bois جانسي. مرحبا بكم عندنا. المهم خاوتنا، porte droite تاعها خاوتي فيها 4 étagères كيما راكم تشوفوا، و la finition خاوتنا و la carcasse bien sûr les côtés ديالها كامل en bois rouge. porte gauche كيف كيف خاوتي فيها 4 étagères. اما خاوتنا بيبان الوسط فيهم incision inverse كيما راكم تشوفوا، l'incision تاعهم بزاف شباب يكمل les tri. وفي الوسط خاوتنا يجو هنا deux étagères plus deux tiroirs. خاوتنا اللي حاب يزيد هنا étagère يزيدها عادي، هنا في هذه البلاصة نقدروا نزيدوا لكم étagère gratuitement من عندنا. sinon اللي يحب يخليها une tringle تاع تعلاق ما كان حتى مشكل، bien sûr ما راحش يديرونجينا. نروحوا la table de nuit. La table de nuit تاعها خاوتي فيها 55 سنتيمتر. شوفوا خاوتنا تجي كامل en bois rouge، وهذا خاوتنا اللي من الفوق c'est un placage faux marbre، placage PVC اللي يعرف، يعني même تفرغ فوق الماء ولا n'importe quelle حاجة ما راح يصرى له والو، يريزيستي الكل شيء bien sûr، وما تخافش منه ينزلح ولا كاش حاجة. المهم le lit تاعها الله يبارك ما شاء الله، الطول تاعو خاوتي، الارتفاع plutôt متر 65، اللي حاب يخدم بيا 13 متر 65 خاوتي. بالك هنا في الفيديو ما يبان طويل، mais الله يبارك ما شاء الله. المهم نوضحوا لكم حاجة من la table de nuit. La table de nuit اللي تاعنا يسحق 2 مترات و80، 2 متر 80. من tête de lit خاوتي هذا le petit dossier، هذا الصغير ورا، ماشي المقعده، هذا الصغير كاين 2 متر. وهذا الكرسي خاوتنا اللي نزيدوها la chaise هذه فيها خاوتنا 40 سنتيمتر، تجي ثاني en bois rouge. تحبوا تلصقوها ولا ديطاشيوها كيما تحبوا نتوما، au choix. Le sommier تاعها خاوتي، le sommier تاعها يجي coffré كيما عودتكم meubles فوريو. Le sommier يجي مع la chambre gratuitement باطل ويجي coffré. شوفوا خاوتي ما شاء الله تجي كامل en bois rouge، تعاود تابويا ليه غير شوية خاوتي يعاود يولي كيما كان. Voilà خاوتي، نروحوا لاخر قطعه في الغرفة ديالنا واللي هي la chambre داير الاسم تاعها من عندها، واللي هي المراية تاع la coiffeuse هوليوود. Bien sûr خاوتنا la coiffeuse ديالنا فيها متر 25، اما فيما يخص الارتفاع فيها الله يبارك متر 95. شوفوا هاد les lampes خاوتنا هوليوود، هادو يجوا معاها، انتوما ما تشرو والو، يعني كل شيء يجي معاها كيما راهو. وال dossier تاعها bien sûr يجي faux marbre كيما قلت لكم، يريزيستي للماء، يريزيستي لكل شيء، ما تخباش خاوتنا وما يصلحش فيه. و la coiffeuse ديالنا فيها 5 les tiroirs كيما راكم تشوفوا télescopiques. شوفوا خوتنا très bien fini، très bien fini، يعني ما راحش تلقى حتى زلحه ولا n'importe quelle حاجة، يعني حاجة finie. و bien sûr الكرسي تاعها خاوتي يجي على حساب la chambre carrément كيما راهي. Voilà الكرسي ديالها يجي avec des pieds gazelle avec un capitonnage gris كيما le lit تاعها bien sûr. وفي الاخير خاوتي ما بقى لي غير نقول لكم تقدروا تتواصلوا معنا خاوتي عبر الهاتف ولا عبر فيسبوك ولا يوتيوب ولا انستغرام. وخاوتنا لهم في الخارج وفي الغربة نوجه لكم تحية ونقول لكم بلي تقدروا تتواصلوا معنا على فايبر واتساب 0561 57 91 56، ودرنا لكم رقم ثاني في الخدمة واللي هو 0556 81 93 73. هكذا خاوتنا اذا ما حكمتوناش في ال numéro الاول راكم ان شاء الله باذن الله تحكمونا في ال numéro ال deuxième. وخاوتنا ما تنساوش bien sûr دعمونا ب j'aime و commentaire شباب هكذا باش تشجعونا باش نقدموا لكم المزيد والمزيد ان شاء الله. وفي الاخير السعر تاعها خاوتي هو 15 مليون و900 avec le sommier coffre، la livraison، le montage et le pouf gratuit، يعني النقل والتركيب مجاني 48 ولاية. الكرسي خاوتنا هذا يجي مهدى plus le sommier coffre اللي شفتوه من قبل في الفيديو. انا ما بقى لي غير نقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، chambre جديدة و prix جديد. يعطيكم الصحة.